السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أحلى متتبعات، اليوم إن شاء الله نهار جديد وفيديو جديد بعد ما أنني غبت عليكم واحد المدة، أنني ما بقيت لحت لكم حتى شي فيديو. كنت عيانة شوية والحمد لله ملي وليت لاباس أنا رجعت معكم إن شاء الله. يكون الإفادة إن شاء الله. رجعت باش نجاوب بعض الأخوات على بعض الأسئلة، ومنها نشارك معكم شوية، ومنها أنني ما نغبرش عليكم. المهم انا غبرت عليكم شويه بزاف، تقريبا جايه لشهر، وكنقول لكم سمحوا لي بزاف على لانني تاخرت عليكم على اجوبه على اسئلتكم. بعض الاخوات اللي كتسولوني على شحال من حاجه، مهم في هذا الفيديو جيت غير نجاوب على بعض الاسئله. المهم نتمنى انني نجاوب بالمفيد ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم الاخوات عندي الخبز بالشيشه، ما شهيتكم. مهم نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف على قلوبكم وتستافدوا منه، علاش لا، نكون مفيده ومستفيده ان شاء الله. علاش لا. كنشكر الاخوات اللي اشتركوا عندي جداد، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا بكم عند يوميه انس. وكنشكر الاخوات اللي مشتركين عندي من شحال هذه، كنقول لكم داركم ومرحبا بكم كاملين. واليوم كيف ما كتشوفوا انا راني عجنت 6 كيلو ونص ديال الطحين. غنقول لكم شحال خرجت ليا. عندي هنا 6 كيلو ونص. كما كتشوفوا راني كما عوضت الخبز ديالي كتشوفوه غير بالنخاله ديال القمح. دابا انني اول مره نشارك معكم انني كان خبز ديال التشيشه. المهم اليوم مقرصه بالتشيشه، على كل مره واللي كيحضر كنقرص به، ولكن انا الاغلبيه كنقرص بالنخاله ديال القمح. علاش كنقرص بالنخاله ديال القمح البنات؟ بالنسبه للناس اللي باغيين يفهموا، بالنسبه للاخوات اللي كيسولوني كيقولوا لي حنا عاد غنبداو. التيشه كتهز لك شويه الطياب، خصك يكون عندك فران، يكون فران ديال النفس، حيت الا ما كانش عندك فران زوين الخبز ما غاديش يتحمر لك كيف ما خاصو يتحمر. النخاله كتسهل عليك الخبز يتحمر دغيا كيتحمر الخبز الا كان بالنخاله. اما الا كان بالشيشه كيهز لك شويه، خاصك الفران يكون فران نيت على يكون فران زوين، ويعني تكون العافيه ديالو حاره. المهم البنات هنا انا عجنت باش ما ننساش، بحال واحد الفيديو قلت لكم غنقول لكم شحال خرجت ليا 8 كيلو، ما قلتش لكم. دابا غنسبق عليكم هي الاولى باش ما ننساهاش. 6 كيلو ونص خرجت ليا 70 خبز البنات، رغم انني ما عبرتش زعما الخبز شحال فيه ما حتى شي حاجه. المهم الا كان هذا بالنسبه لكم مهم، فيديو اخر ان شاء الله نعبر لكم الخبز. المهم انا غير اللي كيجي قدامي كان اليوم على اللي كيجي قدامي اللي كتجي قدامي كنجاوب عليها. المهم لبعض الاخوات اللي سولتوني على الخميره شحال كديري في 8 كيلو او 4 كيلو. انا على حسب الخميره كتبقى على حسب الجو. بحال دابا كاين الجو بارد، حنا عندنا في اسفي. وعلى ذكر اسفي، على واحد السيده قالت لي انت اش من مدينه فين كاينه، اش من مدينه كتسكني؟ اختي انا في مدينه اسفي. عندنا الجو بارد، مع جينا قراب شويه للبحر. عندنا دابا الجو بارد هاد الايام، خصوصا البارح كان يوم اليوم ثلاث كان البرد. واليوم حتى اليوم الاربعاء كاين البرد شويه بزاف. انا هاد 6 كيلو ونص درت فيها نص باكيه ديال الخميره، ويلا كتخمر ليا العجينه مع ما كنخمرها وكنعاودها، كتخمر وكتعاود. وخاصك ضروري تدفي العجينه مزيان باش تخمر ليك. يعني اي حاجه لبسيها خاصك تغطيها. كما كتعرفوا الخبز ديال البيع راه خاصو يعني يكون خامر، خميرته هي هذيك، ما يكونش يعني ناقص في الخميره ولا شي حاجه. المهم هنا راه عجن غير الفورص بوحدو. هذا حتى هو جواب على واحد السؤال، انني قلت لي اشنو كتعجني، واش كتعجني غير الفورص بوحدو؟ غتقولوا لي الفورص ماشي صحي بوحدو. بالنسبه اللي غيترزق الله وراه كلها كما كنقولوا كلها والظروف ديالو. انا بالنسبه لي انا ما يسلكنيش انني نعجن القمح ولا، ولكن بالنسبه لي انا حيتاش كندفع الخبز القهوه، يعني الخبز كيتباع في يعني الماكله والوجبات كما كنقول الوجبات السريعه والحانوت. كنعجن غير بالفرص، وهذه مده ديال عشرات السنوات، وانا هذا هو طريقه ديال الخبز ديالي. يعني كنعجنها غير بالفرص، ما كنديرش القمح.
النخاله كنقرص بها صافي. هذا هو الشيء اللي كاين. كنتفكر شي سؤال ديال شي اخت ولا شي حاجه. المهم نجاوبكم على الفران. المهم جاوبتكم على الخميره. البنات اللي قالوا لي الخميره، والبنات اللي بواحد البنت قالت لي انني الخبز يعني داك العبار اللي عطيتيني يعني ما خرجش ليا الكيلو، خلى ليا 4 دراهم. ايوا اختي لا خلى لك الكيلو 4 دراهم والكيلو الاخر خلى لك 4 دراهم، علاه حتى بغيتي تعجني غير كيلو؟ راه ما غتعجنيش غير كيلو، راه اليوم عجنتي كيلو وكسبتي كليان وعني وجاهم الخبز ديالك زوين ودفعتي اليوم، غدا غدفعي تعجني كيلو، بعد غدا تعجني 3 وبعد غدا تعجني غتبقاي غاديه وكتزيدي في الكميه. حيت لا زدتي 4 دراهم على 4 دراهم على 4 دراهم راه غيولوا هما 4 دراهم، ماشي غير ما تبقاش 4 دراهم. ما تحسبيهاش غير ديك 4 دراهم. وكيقول لك اللي ما كيما كيقول لك اللي ما قنع بالخبزه ما يقنع بنص. هذاك الشيء اللي قسم الله الواحد راه غادي يبقى غادي شويه شويه حتى غادي يعني يولي يعجن بزاف. الفران الاخوات، واحد الاخت سمحوا لي كنهضر بزاف، ولكن غير حيت الفيديو فيه غير 9 دقائق كنبغي انني باش نجاوبكم وفي نفس الوقت ندير فيديو خفيف على قلوبكم، يعني باش تفرجوا فيه وما تملوش ويعني وما ياخذش لكم الوقت بزاف. اختي سولتيني على الفران وقلتي لي اختي بشحال شريت داك الفران. انا اختي ما كنتش شاريه جديد، ما كنتش شريته جديد، كنت شاريه قديم. كان واحد السيد حتى هو دار المحل ديال الخبز ولكن يعني ما بقاش كمل فيه، وجابوا لي شراه لي راجلي من عنده، كان باعوا لي. المهم باعوا لي غير بالثمن، يعني ثمن زوين وما يعني ما غلاش عليا، حتى هو بغى غير يحيد عليه هذاك الماتريال ديال الخبز. المهم كان باعوا لي ما شبوش 38، المهم واصله 40، وهما راه كيوصلوا حتى ل 80 الف ريال على حساب الكبر ديال الفران. هذا راه كيهز 32 خبزه الفوق وكتهبطيها لتحت وكتعاود ترمي 32 اخرى الفوق. المهم انا راه حنت الفران عندي راه خاسر ليا كما كتشوفوا، كيخرج ليا العافيه من الجنب، راه الفوقانيه كاع ما خداماش. والله يجيب التيسير يا ربي، ودعوا معايا ودعيوا معايا ودعيوا معايا وزيدوني حتى بالبارطاج، ونتمنوا خير ان شاء الله باش ناخذ شي فران او نشوف مع هذا الفران ولا نصاوبو ولا ندير ليه شي حاجه. مهم راه ولا شويه مكرفصني في الطياب، ما كيسربينيش دغيا، حيت هو راه تبارك الله زوين هذا الفران، وكان صادق ليا من داكشي زعما كان اللي تعرفوا. انا كنقول واخا نشري فران اخر خفت نشريه ما يصدقش ليا بحال هذا الفران زوين. كيخدم جوج ديال البوطات كما كتشوفوا فيه الرخامات هما اللي كتحط عليهم الخبز. كما شفتوا الخبز راه جبدته ما قلبته ما والو، تحمر من التحت لحقاش الرخامه كتشد حتى هي الحماوه وكتشد السخونيه. ونتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا منه، علاش لا. ومرحبا باي سؤال ديال اي اخت نجاوبكم عليه. هاد الكميه راه خرجت لي 70 خبزه لا نعاود ننسى انني قلت لكم 6 كيلو ونص، خرجت لي 70 خبزه. ما عبرتش العبار، تقولوا لي الوزن انا ما عبرتوش. ولا كان يهمكم الامر خليوها لي في التعاليق، ومرحبا والف مرحبا انا معاكم في اي حاجه. وبالنسبه لواحد الاخت قالت لي شاركي معنا المسمن، ان شاء الله نشارك معكم الطريقه ديال المسمن وكيفاش ينجح معكم واي حاجه. ومرحبا باي تساؤل ديالكم، وكنشكركم بزاف على تعاليقكم الزوينين وعلى البارطاج ديالكم وعلى مشاركتكم. وكنهدي لكم هاد الخبيزه مع شي زبيته بلديه ولا زبيده بلديه وبالصحه والراحه. وكنقول لكم مع السلامه والى الفيديو الجاي ان شاء الله.